قولوا آمين. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت، يا رب كل شيء ومليكه، يا رب العالمين، نسألك يا رب بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا ربي اغفر لمن ظلمناه ومن اغتبناه ومن قطعناه. يا ربي إنا نعلن توبتنا من هذه الذنوب يا رب العالمين. اللهم إنا في هذه الساعة المباركة نعلن يا ربي ونشهدك أننا عفونا عن خلقك، فاعف يا رحمن واجعل عفونا عنهم بابا إلى جنتك وبابا إلى طول العمر على طاعتك وبابا في لصلاح ذرياتنا والبسط في أرزاقنا، وأن تجعل خير أعمالنا الخواتم يا رب العالمين. اللهم انزع من قلوبنا الغل، اللهم انزع من قلوبنا الغل، وأعنا على الوصل يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.